مرحبا بكم l'équipe، toujours مع les iPhone و les iPad في les services iCloud. اليوم عندنا client من دولة خلاف، من باكستان ولا ما على باليش، من الهند هكا. راه نفوتوا له التليفون تاعو Open Mini، عنده iCloud لداخل في التليفون وما عندوش ال mot de passe وما عندوش ال numéro téléphone باه désactiver ال compte. تبع الفيديو الاخر كيفاش نخدموا له عن طريق ال AnyDesk، يعني ريموت. بعد ما عطانا ال IP راح ندخلوا لل PC تاعو باه يعطينا ال contrôle. نستناو ي accepter. او accepter، c'est bon. بعد ما accepta كيما راكم تشوفوا رانا في الميكرو تاعو، دخلنا للميكرو تاعو، هو راهو في دولة خلاف، دخلنا لل PC تاعو باش نخدموا له التليفون. كيما راكم تشوفوا رانا في ال PC تاعو، التليفون اللي عنده 13 Pro Max Open Mini. راح نبداو الخدمة. هذه ال tool اللي راح نخدموا له بها. نديرو extract. ال client هذا عنده 13 Pro Max. كما راكم تشوفوا هذا 13 Pro Max، client تاعنا من بعيد، من باكستان ولا الهند. فهمنا واش يدير، راح يدير ال Game Center يديزاكتيفاها ويعاود ياكتيفاها، ولازم يكون stockage actif. من بعد يروح يغلق الويفي، من بعد نكليكو حنا FMI off، نستناو شوية يدير ال backup للتليفون automatiquement. ال tool هذه راح تنحي ال iCloud بلا ما نديرو والو، لا نخرجوا لا token لا والو، هي تخدم خدمتها وحدها. كما راكم تشوفوا نخلوها تخدم خدمتها. نروحو نشيكو التليفون، نشيكو التليفون نشوفو est-ce que عنده لا فيه ال iCloud ولا لا. لا ندخلو الموقع المعروف e-Free iCloud، نشيكو التليفون نشوفوا est-ce que التليفون فيه iCloud ولا لا. كيما راكم تشوفوا 13 Pro Max في iCloud تاع ال client تاعنا من دولة خلاف. نستناو شوية l'application هاي تخدم في خدمتها باه تنحي ال iCloud définitif، يعني libérer officiel. كيما راكم تشوفوا en process قاعد تعمل في ال backup، ومن بعد تجبد ال token، ومن بعد توهم serveur باللي داخل ال client l'information تاع ال passcode وال password تاع ال iCloud، وهكاك يديروا له désactiver ال Find My iPhone ويتنحى définitif. راح نديروا له format ويعاود ياكتيفي ال client normal. راح نعاودوا مع deuxième étape، نكليكو FMI off هنا ونستناو تبدا en process، parce que قادر تصلح وقادر ما تصلحش. لازم يكون stockage تاع ال iCloud ما فيهش بزاف، وثاني لازم يكون stockage تاع التليفون ماشي معمر بزاف، باش كيما اللي يفوت له التليفون ما يطولوش. كيما راكم تشوفوا نحينا له ال iCloud، صلحت له العملية. راح نشيكو التليفون، راح نشيكو التليفون ونشوفوا، نشيكو التليفون ونشوفوا est-ce que تنحى ولا ما تنحاش. دقيقة، كيما راكم تشوفوا نحى ال iCloud 13 Pro Max، 13 Pro Max تاع ال client في دولة خلاف. خاوتي رانا داخلين ال PC تاعو في دولة خلاف. كيما راكم تشوفوا اونلاين، الخدمة تاعو اونلاين. راح نفورماتو له التليفون، نعاودو نشيكو التليفون نثبتو، قلنا له ما تمس والو parce que لو كان ياكتيفي الويفي ولا حاجة راح يرجع ال iCloud. هكا كونفيرمينا، راح نخرجوا ندخلوا هنا نغلقوا l'application اللي فتحنا له بها. اي واحد يحتاج ال service هذايا تقدر كونتاكتيني نخدم لك اونلاين، ولازم تكون شوية متمكن برك، شوية متمكن باه نقدروا نخدموا لك. كيما هكا راح نفورماتو التليفون، هكا تفورمات التليفون. نستناو يفورماتي التليفون يعاود يديماري، نعاودو ناكتيفوه له. بعد ما ديمارا التليفون راح ناكتيفوه، راهو non actif، كيما راكم تشوفوا non actif. ناكتيفو التليفون، نستناو شوية شوفوا كيفاش يتاكتيفا. كي تنحى له l'iCloud راه يفوت direct، اذا ما يتنحالوش l'iCloud تجيك erreur هنا باللي كاين مشكل في التليفون، باللي راهو في iCloud، يدوموندي لك Apple ID اذا كان فيه iCloud. اذا ما كانش فيه iCloud راح يفوت direct يتحل بلا ما تفوت les étapes تاع les langues وصوالح هذيك. نعاودها لكم، iCloud Locker 725 يوفر لكم les solutions وكل حاجة جديدة في l'iCloud. كيما راكم تشوفوا تاكتيفا التليفون، صحت ال client، تاكتيفا التليفون. هذا ال client تاعنا خدمناه له اونلاين بلا ما يشقى لنا الحانوت ولا الدولة تاعنا، راهو في دولة خلاف في الهند ولا باكستان. دخلنا لل PC تاعو كيما راكم تشوفوا، c'est bon التليفون راهو off هنا في ال PC تاعو خاوتي، وهذا ال PC تاعنا. نعاودو نشيكو التليفون كيما راكم تشوفوا، نعاودو نشيكوه. ال client هذا تاع ال paiement تاعو اونلاين، دخلنا بال AnyDesk online نخدمو له صحته. Off.